أهلا بكم. النهاردة حلقة مميزة جدا لأن غدا إن شاء الله رمضان المبارك، وكل عام وأنتم طيبين وأنتم بخير. كلنا كمسلمين يعني بنتمنى الأجر والثواب في رمضان، والأجر والثواب في الآخرة وفي الدنيا. لو أنت يعني خايف إنك أنت في رمضان بسبب العزايم والأكل والشرب والحلويات دي وزنك يزيد في رمضان، يبقى الحلقة دي تهمك. لو أنت مريض سكر وخايف من لخبطة السكر بسبب الأكل والعزايم والفطار والكلام ده، ونفسك تحافظ على السكر ووزنك كمان ينزل، يبقى الحلقة دي تهمك. وبرضو إخواننا في الديانات الأخرى اللي مش هيصوموا رمضان ووزنهم زايد وعاوزين يخسوا ويستفيدوا من الصيام حتى وإن لم يصوموا، برضو الحلقة دي تهمهم. إزاي نعرف الكلام ده؟ ده نعرفه بعد الفاصل، فابقوا معنا. أهلا بكم مرة تانية. من 1400 سنة اتفرض الصيام على المسلمين ولم يكونوا يعلموا مدى الفائدة بتاعته. القرآن قال كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم أياما معدودات، يعني لم يوضح السبب. فإحنا يعني كنا ما بنروح المساجد، كان بعض الأئمة اجتهادا منهم يقولوا إن الصيام يعني شرع لكي يشعر الغني بما يشعر به الفقير من الجوع، فده اجتهاد منهم مشكورين عليه. بعض الآراء الأخرى بتقول أن الصيام يعني لتهذيب النفس، وفي إشارة من الرسول عليه الصلاة والسلام بهذا الأمر، ولكن لم يذكر تماما أن السبب المباشر لفرض الصيام هو الشعور بمعاناة الفقراء أو تهذيب النفس. وظل السبب الأساسي في فرض الصيام على المسلمين بالطريقة اللي مفروض عليها مجهول حتى يعني زمن قريب جدا، وحتى ظهرت أبحاث تؤكد فوائد الصيام بطريقة علمية. البحث اللي معانا النهاردة منشور سنة 2020، يعني قريبا جدا جدا جدا، وده ضمن مجموعة من الأبحاث اللي اتعملت في هذا القرن بتؤكد فوائد الصيام، وبتقول أو بيسموا بقى الصيام حديثا الجماعة الأجانب ما بيقولوش على الصيام فاستنج زي ما احنا بنقول، بيسموه كالوري ريستريكشن، يعني تقليل السعرات، أو بيسموه عندنا بالعربي الصيام المتقطع، اللي هو الإنسان يصوم فترة من اليوم عن الأكل. وطبعا الجماعة الأجانب بيصوموا عن الأكل بس، حتى بيقدروش يصوموا عن المية. يصوم مثلا 16 ساعة عن الأكل ويفطر 8 ساعات، وثم يصوم 16 ساعة في صيام مشابه تماما يعني للصيام الإسلامي مع عدم الامتناع عن المية. البحث ده طبعا زي ما قلنا منشور سنة 2020 في أغسطس، شهر 8 سنة 2020. نشروا جماعة أجانب كلهم. يعني هنحط لك صورة منه عشان ما نضيعش وقت في ان احنا نذكر اسمائهم. البحث ده بيقول ان الصيام المتقطع اللي هو الصيام زي الصيام الإسلامي ده هو ما زال حتى الآن أفضل شيء للصحة ولإطالة العمر، لتحسين الصحة ولإطالة العمر. وبيذكر البحث بقى بيقول ولكن إن يعني مش كل الناس البشر قادرة على الصيام، صعب الامتناع عن الأكل لفترات طويلة. وطبعا احنا بنلاحظها، يعني حتى ربنا سبحانه وتعالى لما فرض الصيام على المسلمين فرض لمدة شهر، يعني تقريبا 30 يوم، ولم يفرضوا أكثر من ذلك لعدم استطاعة البشر يعني الاستمرار في الصيام طول السنة. والرسول عليه الصلاة والسلام ذكر إن أفضل الصيام هو صيام سيدنا داود، وهو يعني إنك تصوم يوم وتفطر يوم، ودي أقصى ما يمكن أن يتحمله الإنسان. لا يستطيع الإنسان أن يصوم بصفة يومية، بل على العكس احنا بنلاحظ إن معظم المسلمين في رمضان وزنهم بيزيد مع إنه بيصوم. يعني يجي في آخر رمضان يلاقي وزنه زاد له 5 كيلو. ليه؟ لأنه هو طبعا من كتر الصيام بيحصل عملية يعني شبق للحلويات والسكريات، فتبص تلاقي في ال10 أيام الأخيرة عمال ياكل في كنافة وياكل في قطايف وياكل في سكريات وبسبوسة، ويتعزم عند ده وياكل، ويتعزم عند ده وياكل، ويعزم ده وياكل. وصعب جدا مقاومة الموضوع ده بعد يوم طويل من الصيام. يعني كمان مرضى السكر
بتلاقيه طبعا يعني مش قادر يقاوم في وسط هذا يعني الكم من الاكل والحاجات دي. وطبعا طبيعه النفس البشريه صعب انها تتوقف قدام ده يعني وربنا سبحانه وتعالى اباح انك انت تاكل في الفتره اللي هي من المغرب لغايه الفجر. فالانسان صعب يقاوم شهوه الاكل. طيب ازاي تخرج من رمضان فاقد الوزن، تقلل وزنك؟ ازاي تحافظ على سكرك؟ وازاي بعد رمضان تفضل برضو صايم بدون ما تحرم نفسك من الاكل؟ يعني انت خلاص صمت ال30 يوم، مش عاوز تصوم تاني او هتصوم ايام معدودة بعد كده، وعاوز تستفيد بالصيام، تدخل جسمك في حالة من الصيام الدائم وتستفيد بعملية الصيام دي اقصى ما تستطيع. البحث اللي معانا النهاردة يعني بيدور على بدايل للصيام، مسايل للصيام، بيسموها كالوري ريستريكشن مايميتكس، يعني مشابهات الصيام. واحد ياكل زي ما هو عاوز وياكل ويدب وحلويات وبتاع، وفي نفس الوقت جسمه يشعر بانه هو صايم. واحد صايم طول النهار وهيجي بقى يفتح على نفسه فتحة كبيرة جدا، ياكل يعني زي ما هو عاوز، وفي نفس الوقت هذا الطعام ما يضروش وما يزودش وزنه. او بعد رمضان عاوز يستمر لفترة كبيرة في حالة او جسمه في حالة صيام بحيث يفضل يخسر وزن لغاية ما يوصل للوزن المثالي الصحي له، ويقدر لو هو مريض سكر يحافظ على السكر ويقلل كمية الدواء بتاع السكر اللي بياخدها، او لو هو بديني يخفف وزنه، او لو عاوز يعمل رجيم، أو يعني فوائد لا حصر لها. الدواء بتاعنا النهاردة ده ملوش اي اعراض جانبية. الدواء بتاعنا ما بيمتصش منه وبيخشش منه جوه الجسم داخل الدورة الدموية غير نسبة 3%، حاجة كده ما لا تذكر، وكله بيفضل في القناة الهضمية ويعمل مفعوله جواه. الدواء بتاعنا النهاردة ده كل شغلته ان هو يوقف هضم النشويات. الإنسان بيتخن بسبب النشويات والسكريات اللي بياكلها والحلويات والحاجات دي والرز والكنافة والقطايف وكل هذا، الإنسان بيهضمهم فيخش جوه الجسم في صورة سكر، فالجسم يفرز مادة اسمها الأنسولين تدخل السكر ده جوه الجسم وتخليه يتخزن في الجسم في صورة دهون، تحول النشويات لدهون، والدهون دي بقى تتحوش في الجسم وفي البطن وفي الكرش وتعمل مشاكل كبيرة جدا وترفع السكر عند الإنسان ويصاب بمرض السكري. فالدواء ده بيفضل في الأمعاء ويوقف عمل انزيمات هضم النشويات ويخليها تخرج في الجسم وكأنك لم تأكلها. يعني انت لو قاعد قدامك طبق مكرونة كبير قوي، يعني 5 كيلو مكرونة كده ولا حاجة، وقاعد نازل بقى والمكرونة جميلة عاملينها بقى بحاجات مش عارف ايه ولا الرز ولا الكلام ده، وقاعد بتاكل ده كله وخدت معاها الدواء ده، تبقى اكنك ما اكلتش منه غير معلقة ولا 2 بالكتير. الباقي ما يستفيدش منه الجسم، ما يدخلش جوه الجسم، لكن الجسم هيستفيد منه بحاجة تانية. المادة الأكل الغير مهضوم ده في بكتيريا عايشة في القناة الهضمية هتشتغل عليه وتتغذى هي عليه فيكتر عددها، والبكتيريا دي نافعة جدا لجسم الإنسان وتنتج فيتامينات وتنتج مواد مفيدة جدا جدا، ولكن في حاجة بسيطة قوي عيب أو مشكلة فيها إنها بتطلع غازات. فدايما الناس اللي بتاخد هذا الدواء بيجي لهم انتفاخ بنسبة بسيطة. علشان كده بيقولوا لما تبدأ الدواء ده تبدأه بجرعة صغيرة 25 ملي جرام، ثم تزودها تدريجيا لغاية ما توصل لجرعة 100 ملي جرام الجرعة الرئيسية بتاعته. الدواء اللي هو الأكربوز ده موجود له أسامي تجارية كتيرة جدا، أهمها أو أول واحد ليه فيها وده كان موجود في مصر اسمه جلوكو باي، وفي شركة كمان بتطلعه تحت اسم كمان بريكوز، وفي السعودية اسمه أكاروز. الدواء ده ممكن تاخده لأن هو في الصيدلية، هو أساسا طلع أن هو دواء للسكر ولم يكتشف إلا حديثا، يعني في عندنا هو في سنة 20 الأبحاث اللي طالعة لم يكتشف فايدته للصحة ولتنشيط يعني مفيد للقلب ويخفض الدهون وكل الفوائد الصحية بتاعة الصيام موجودة فيه.
لم تكتشف الا يعني في وقت حديث جدا، ولذلك يعني قبل كده كانوا بيستخدموه بس لمرض السكر، وهو يعني مش مفيد جدا جدا، يعني في حاجات اقوى منه طلعت، فبدات شركات الادويه انها تهمله. ولكن نرجو بقى بعد ظهور هذه الفوائد الرهيبه له ان يبدا انتاجه من جديد على نطاق واسع، وتبدأ توزيعه على الصيدليات، ويتفهم الناس ان يا جماعة هذا الدواء للتخسيس، هذا الدواء للصحة، هذا الدواء لإطالة العمر. ووجدوا ان هم بيطول عمر الرجالة 15-20%، وبيطول عمر الستات 5%. حاجة غريبة كده مش مفهومة للدواء ده، ازاي بيطول عمر الرجالة اكتر من الستات. فانت لو في رمضان وعاوز تخس، خد الاكربوز ده، خد الاكروز، خد البريكوز، تمام. خده مع بداية الأكل، حتى كل النشويات اللي بتاكلها ديت كمية قليلة جدا منها اللي هتخش للجسم، والباقي هيخرج بدون ما يضرك. لو انت عندك سكر وخايف من اللخبطة ديت تبوظ لك السكر، بتاخد الأكروز ده، تمام. لو انت عاوز تخس، خد الأكروز في رمضان وكمل بعد رمضان، واستمر عليه لفترة لغاية ما وزنك يوصل للوزن المطلوب، واستحمل الحاجة البسيطة موضوع الانتفاخ ده، اللي زي ما بقول لك هو حاجة انت بتحس انها بتضايقك، لكن هي ناتجة عن الخمائر والبكتيريا المفيدة جدا جدا لجسم الإنسان، يعني بطريقة رائعة. يعني حتى العرض الجانبي لهذا الدواء هو عرض مفيد جدا، او ناتج عن شيء مفيد جدا، وهو تكاثر البكتيريا النافعة اللي عايشة جوانا، ودي حاجة مفيدة جدا بيسموها الميكروبيوم، ودي بتفيد الانسان بطريقة رائعة جدا. يعني كمان في بحث بنقوله النهاردة كمان معاه يعني مدعم له، جابوا عملوا يعني بحث اللي حط لك قدامه، جابوا تابعوا مرضى 76 مريض لمدة سنة كاملة. ال 76 مريض دول كان عندهم مرض السكر، تمام. وبقوا يدوهم الاكربوز. قبل ما يدوهم الاكربوز قاسوا فيهم عوامل الالتهاب. عوامل الالتهاب ديت يعني عوامل كتيرة، ودي هي اللي بتسبب مرض السكر، وهي كمان بتؤدي الى تسريع معدل الشيخوخة وفقدان العضلات، والصحة تتبهدل يعني بسبب اسمها عوامل الالتهاب دي. فقاسوا فيهم عوامل الالتهاب وحددوا مستواه، ثم بدأوا يدوهم الأكربوز لمدة عام كامل، وبدأوا كل 3 أشهر يقيسوا عوامل الالتهاب دي عندهم، لقوها بتتناقص بمعدل رهيب جدا، وكل عوامل الشيخوخة وعوامل الالتهاب دي نقصت بدرجة كبيرة جدا في نهاية العام لمستوى غير مؤثر على الصحة. فدي يعني عملية دراسة إكلينيكية على 76 مريض، وكانت نتائج استخدام الأكربوز نتائج مذهلة جدا. وأنا هحط لك صورة من البحث دوت، والبحث هايل جدا وبيثبت أن هذا الدواء يعني فائدته كبيرة جدا للبشر عموما، ويجب على البشر عموما استخدامه. هذا هو عن الصيام، وكل عام وأنتم بخير، وإلى اللقاء في حلقة قادمة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.